انا 2016 مدرس. هذا متوسط. انا 2016 اول محاضرة اخذها طلاب السادس. اول محاضره. يعني هو ب 2016 بديت ادرس السادس. انا تخرجت 15، 14، 15، 2015 ماكو شغل، قاعدين بالبيت. 2016 اي والله غير احكي صراحه، اشتغل تاكسي ب 2015. اي ب 2000، اي كنت والله عادي، خليني اسمع. تخرجت هي 14، 15، قدمت دراسات، يعني طلع من الاول، فقدمت دراسات عود. اشوف كنت اروح الماجستير، يعني بالسنة الاولى الرسالة التحضيريه دبكوم الفلوس، وانا ما عندي يا ماجستير يا بطيخ. كانوا ثاني ابتدائي. قمت اشتغل تاكسي، وراها بدينا ندرس. الاستاذ علي. الحمد لله شهر. سؤال بالوزارة.